تحكير اليوتيوب، قوة هواوي وفيفو، وأيضا بالتأكيد حنتكلم على سامسونج وأجمل الأشياء اللي صارت في مؤتمرها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. حلقة رايقة بس بختصرها على أساس إنه أعطيكم وقتكم في هالويكند. وأقول أول شيء أكيد شفتوا معاي مؤتمر سامسونج، المؤتمر اللي من خلاله أعلنت سامسونج عن جديدها من سلسلة النوت وأيضا بعض الإكسسوارات والحركات الرايقة. خليني أختصر وأقول إنه الفولد بالنسبة لي كان أجمل الأجهزة اللي توقعت لها محتوى جدا كثير، ولكن للأسف اندفينا الحين لسبتمبر علشان نعرف أكثر. ولكن من التفاصيل اللي حطوها في المؤتمر واضح انهم صلحوا مشكلة نفس الشاشة والانحناء حقتها. ايضا تم تحسين كثير من الزوايا اللي كانوا يطلبوها الناس، منها الشاشة الامامية انها تكون اكبر، منها الشاشة الداخلية انه ما يكون عليها الجزء المأكول بالكاميرات. ايضا مسألة الوسخ اللي يقدر يتراكم على شاشة تنطوي من هذا النوع برضو حلوها، وشغلوا فيديو، يمكن الفيديو الاطول اللي كان في المؤتمر اللي كان زي الوثائقي. اصلا المؤتمر كله كأنكم حاضرين حلقة وثائقية من بداية المؤتمر إلى نهايته. فالفولد هذا هو الشيء اللي يمكن حيكون الأبرز هذه السنة من شركة سامسونج. ولكن قطاعات الجوال اللي تنطوي إلى الحين تعتبر قطاع لحالها، ما في منافسة ضخمة كبيرة عليها، والشركة اللي قاعدة تاخذ الريادة هي اللي قاعدة تجيب التقنيات الأولى. فإذا سلسلة النوت هي السلسلة الأساسية، والنوت 20 ألترا كان عليه زخم التقنيات وأيضا أكثر الإعلانات. فلما تكلمت سامسونج عن ال 9 ملي سكندز اللي هو وقت نفس الليتنسي والتأخر اللي موجود على قلمهم، ذكروا انه هالامر في الالترا. لما تكلموا على نفس خاصية البرو فيديو ايضا في الالترا. لما تكلموا عن خصائص الشحن في الالترا، الشاشة الاموليد بنسختها الثانية الترا. فهذه الخصائص تخلينا تقول انه بالفعل سامسونج اشتغلت على الالترا بقوة جدا عالية، بعدين خففوا كثير من الاشياء وحطوها في نفس النوت 20 العادي، اللي الى الحين ايضا اشوفه يعتبر بالارقام شيء جدا ممتاز. ولكن التجربة هي خير برهان، والتجربة باذن الله بدت، لانه استلمت الالترا. فالالترا حيكون عليه زخم التجربه. الصندوق بحد ذاته لما تفتحه وتشوف اللون الاساسي حق الجهاز، شوف اللون بس الجهاز، هذا اللون اللي هو البرونزي ميستيك برونز، الاسم الرسمي حقه، هو الشيء الاجمل. طاحت ورقه، مدري انتبهتوا ولا لا. وايضا ترى في النسخه الاساسيه البوكس اللي برضه حتشوفوها عندنا في القناه، والمفروض الحين شفتوها اصلا. فباذن واحد احد ان شاء الله حيجيكم المحتوى الكثير حق النوت، وابغاكم برضه تقولوا لي وش المقارنات اللي تبوها، وش الفيديوهات والمحتوى الاساسي اللي تبغوه، لانه في النظره الاوليه اللي عدت اكثر من نص مليون بفضل رب العالمين واضح انه انتم مهتمين على مساله الترقيه، وبسويها. واكمل ايضا ان سامسونج اعلنت عن 3 اشياء اخرى اساسيه: البادز لايف، وبرضه بيجيكم محتوى مقارنه مع كامل السماعات البريميوم اللي من هالفئه اللي هي السماعات حقتهم. برضه الشيء الثاني اللي هو نفس التاب اس 7. فالتاب اس 7 بالبلس هذا انا متشوق اجربه بشكل جدا قوي. وايضا تكلموا على الساعه بنسختها الثالثه، والشيء المحبط مع الساعه وجود مقياس ضغط دم ووجود اي سي جي، ولكن مش لمنطقتنا، فما ندري متى اصلا حتجي لمنطقتنا، فهذا شيء محبط بالنسبه لي. ولكن انه الساعه بنسختها الجديده وتكلموا عليها، ونفس المقدمه ركضت شوي حول الستيج، كان شيء بايخ مره. المهم هذا المؤتمر وملخصه والمحتوى جاي، وانتم اللي حتساعدونا في صناعه هذا المحتوى بارائكم واقتراحاتكم لو وش يكون بالضبط. اروح للشركات الثانيه، واكيد بما انه طلع النوت متشوقين لجهازين، الميت وايضا نفس الايفون الجديد. فالميت 40 برو الرندرات حقته تبين لنا جوال تم تطويره بشكل رايق، كانكم اخذتوا ميت 30 من الجهه الخلفيه والكاميرا الدائريه، واخذتوا نفس البي 40 من الجهه الاماميه ودمجتوهم مع بعض. النتيجه كاميرات رباعية خلفية واضح انها بتكون قوية بشكل جدا كبير، وايضا شاشة واضح انها بتكون رايقة، لانه اخذت شاشة البرو بلس اللي هي حساسين مع كاميرا مع حساسات. فايضا تقنيات التعرف على الوجه اتوقع بتكون موجودة مع الميت 40 بنسخته الاقوى. هنا لازم اقول انه المنافسة وخط المنافسة اللي كانت هواوي ماشية عليه مع تطور التقنيات، لو انه الميت 40 برو حسب الرندرة والصورة اللي شفتوها كان شيء حقيقي ونزل مع المنافسين الباقيين في هذا الوضع مع وجود خدمات جوجل، وما صارت حركة السنة الماضية اللي نقدر نقول الحرب ضد هواوي، كانت هواوي بالفعل قدرت تاكل شيء كبير من السوق ومن الناس اللي أصلاً
حابين شركتهم وحابين الدعم اللي عندهم، ولكن ننتظر ونشوف. والميت ايش حيكون في الضبط في الاعلان حقه اللي المفروض يكون بسبتمبر. ايضا في شركه فيفو بتنزل شيء جدا قوي بتقنيه ال 120 واط كقدره شحن، وجهاز الايكو IQ00. هذا الجهاز المفروض يجيب قدره شحن الى 120 واط، وايضا 15 دقيقه هي الوقت اللي تحتاجه عشان تشحنه. وهذا المتوقع من نفس التيزر، ولكن المؤتمر حقهم المفروض انه يكون خلاص نهايه الشهر. برضو عندنا هارموني او اس والنظام التشغيلي بنسخته الجديده حيطلع في سبتمبر، وتم تاكيد مؤتمر مطورين هارموني او اس حيكون في سبتمبر من يوم 10 الى يوم 12 باذن واحد احد، وهذا يكون التطوير لنفس نظام الهارموني او اس. الايفون اكيد متشوقين له، كلنا قاعدين نشوف التسريبات حقته. متوقع المؤتمر يكون في شهر سبتمبر، ولكن طرح الاجهزه اكيد حيتاخر بحكم الشيء والجائحه اللي قاعد يمر فيها العالم. تاخره يمكن يقسم لنا اصدارات الايفون حسب ما ذكرت لكم سابقا. هالامر كل ما قاعد يتاكد من جهتي ومن المصادر اللي اعرفها انه يكون في اكثر من فئه باطلاق الايفونات. تذكروا الحركه اللي صارت عام 2018؟ تذكروا لما جاء وطلع عندنا الايفون بعدين، او الايفون نقدر نقول وقتها كان الايفون 10s، بعدين طلع الايفون 10R. نفس الحركة بتصير، ولكن حيكون عكس. البريميوم الاساسي هو اللي بيتأخر، ولكن الجديد العادي ال 12 هو بيطلع في البداية. هذه الحركة لو صحت وصارت حيكون في شيء محبط، لأن المبيعات الأولية حتكون اقتصادية قيادتها من الشراء الاقتصادي، والمبيعات على الشيء البريميوم هو اللي بيتأخر، وهذا الشيء ما تعودناه من أبل. فالمؤتمر متشوقين له جاي قريبا بإذن الله. الحين انتقل واقول انه الشبكات الاجتماعية قاعدة تواجه نفس المخاطر بالهندسة الاجتماعية والنصبات، نفس النصبة اللي صارت على تويتر بحسابات ضخمة تم سرقتها زي حساب إيلون ماسك، وعرض انه حيتم تحويل عملات رقمية بيتكوينز للناس اللي يحولوا 1000 يجيهم 2000 ولا شيء زي كذا. المهم الأمر انتقل للشبكات الاجتماعية الأخرى، وفي مجموعة قنوات ضخمة على اليوتيوب الظاهر أنها تعرضت لنفس الشيء. فحيكون في بعض البث المباشر اللي مهيئ من بعض الروبوتات اللي هو البوتس. هذا البث المباشر حيكون فيه زخم ناس وما ناس، وبالتالي يتم تطبيق كأنه بث حقيقي، ولكن هو بالتالي نصبة جدا كبيرة قاعدة تصير. وأصحاب القنوات الله يعينهم باسترجاع قنواتهم، لأنه شخصيا أعرف حاجة صارت في أحد القنوات اللي أنتم تعرفوها. تعرفوا قناة تكبلز شو يا جماعة؟ تعرضت للتهكير، والحمد لله استرجعتها بالنظام الرسمي، ولكن استرجاعها أخذ مني وقت جدا كبير. نعم، تخيلوا أنها تهكرت رغم كل وسائل الأمان اللي موجودة، إلا أنها رجعت. وأيضا لو رحتوا لها بتلاقوا المحتوى موجود، ولكن في محتوى أيضا قادم لها بشكل كبير. بحط لكم رابط لها في الوصف إذا تبغوا تشتركوا حقكم. هذه القناة هي أصلا اللي بدت السالفة كلها مع برنامج الأخبار عام 2011، وبالتحديد 12/12/2011 كأنه مسلسل دارك. ايضا نتكلم على القنوات اللي حتتهكر في اليوتيوب. مفروض انه يتم توقيف الحسابات مؤقتا رسميا على اساس انه اصحابها يسترجعوها، وبعدين ترجع الامور لمجراها. اخر خبرين عن الشبكات الاجتماعيه، اولهم عن سناب شات وخاصيه الاستيكرات اللي تقدر تسويها من خلال نفس وجهك. يمديكم تسوي الاستيكرات خاصه تطلع لكم على نفس سناب شات، تقدر تضيفوها في المحادثات، يعني شيء رايق. بس ريلز والحركه الرايقه اللي تطلع في انستغرام كوبي بيست من نفس تيك توك. ريلز ووجودها وبدء استخدامها على انستغرام تعتبر شيء جدا ممتاز وخرافي. ريلز حتصير بديل تيك توك. تيك توك قاعد يتحارب ويمكن يتم بيعه لمايكروسوفت. مايكروسوفت هي عملاق في التقنيات، ولكن ايضا هم يعتبروا قاتلين لبعض التقنيات. يمكن هذه السالفة اسوي فيها فيديو، لانه في تقنيات ياخذوها تصغر وتروح، ولكن في اشياء ياخذوها وتتطور وتكبر، زي لينكد ان اللي استحوذوا عليه قبل فترة بسيطة. فهنا نتكلم على ريلز، هي المنافس القوي لتيك توك. حيبدأ موجة دعم ريلز بشكل جدا كبير من الشبكات الاجتماعية، بالذات انستغرام وفيسبوك وواتساب. كل الثلاثة ذول المملوكين من مارك زوكربيرج، وهم يروحوا ويندرجوا تحت نفس فيسبوك كالعملاق الأساسي. نهاية الحلقة، وكل حلقة متشوق للمحتوى والرجعة، وبعد الإجازة اللي أخذناها كلنا إجازة عيد الأضحى متشوق إني برضه أحلق ضبط أموري. ونهاية الحلقة وكل حلقة، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لا يفوتكم التفاصيل الكثيرة اللي موجودة في الفيديو الأول اللي طلعت فيه كنظرة أولى عن نفس النوت 20 ألترا، لأنه اللي يشوف الفيديو حتلاحظوا أني قلت فيه خصائص وأشياء كثيرة ما ذكرت من نفس سامسونج. فتابعوه وشوفوه.
اشوفكم على خير باذن واحد احد، في امان الكريم.